السلام عليكم الغزالات، جبت لكم هاد الكنيديرات هادو مبردين توب خيط satinés premium، ما كيشرب ما حتى شي حاجة garantie. هاد الكنيديرات هادو كما كتشوفوا معنا راه كيجيو وافيين وفي نفس الوقت مستورين وكيجيو فيهم les tailles. بالنسبة لهاد الكنيديرات الثمن ديالهم جد مناسب الغزالات، 200 درهم، واللي خدات جوج كنديروا لها توصيل فابور حتى للدار. بالنسبة للطول راه طوالين البنات، المهم الطول راه طوالين وحتى الوسعيه راه واسعين، وكاينه الطيبة صغر من هادي. كما كتشوفوا معنا مخدومين بال quatre fils، الخدمة نقية بالعقاد هانتوما، وراه الشكيلات والالوان والانواع كلشي كاين في هذا الفيديو. اختاري اللي بغيتي ودخلي لنا الخاص ومرحبا بك ان شاء الله. la commande ديالك توصلك حتى للدار. كما قلت لكم الثمن 200 درهم، واللي خدات جوج كنديروا لها التوصيل فابور كتوصلها حتى لعندها، واللي خدات وحده راه التوصيل غير ب 20 درهم فيما كنتي في المغرب. نتمنى ان شاء الله ينالوا الاعجاب ديالكم، وبقاو معنا حتى الاخر ديال الفيديو باش تشوفوا الالوان والشكل اللي فيهم. راه الشكل اللي نسيكم في الاخر صراحة مريحين في اللبسه ومبردين، الثوب ديالهم رائع كيجي طايح وفي نفس الوقت مبرد، وخيط premium ماشي الخيط راه فيه الانواع، هذا ال premium راه ما كيشربش garantie.